يسولفون اهاليتنا الاكبر مني. شيابنا. اي يقولون بدر الرميض رحمة الله على روحه من سمع شعب يالين غضبان البنية شانت علي، واليوم الفارس ينقر على الفارس، وداله مكتوب ابو ذيه قال له خفت تصبح يزور العرد يلوك سمر مدعيب تجدح نار، خفت تصبح يزور العرد يلوك سمر مدعيب تجدح نار، عن شاط العمارة شعب يلوك وخذوا حقك يجي يدوم السرية. فهو من وصل المكتوب الغضبان البنية ما خلى راعي المكتوب يروح، قال له تبات وباكر تروح. فهو حشم بني لام وقال لهم هذا اللي وصلني من بدر الرميض، انتم اهلا لهذا البيت ظلوا، ولا والله انتم زلام غضبان البنية باكر نجلي على الشعب نطلعهم من ديارنا ونرد ديرتنا. يقولون ويا نايمة الصبح كتوا على شعوب وصلوهم لحدود ايران. فهو رجع الديرته صاح الراعي المكتوب قال له هذا توصل البدر الرميض، قال له وحق الشرف العالم بدينا بالمفضض على الوادم، وحق الشرف العالم بدينا بالمفضض على الوادم، نبات ليال واسرحن بدينا وندق دقات ليرد بالثنيه. الله عليكم والله يحفظكم والله يدوم هالقعده هاي ان شاء الله. يا بعد عمري رحم الله والديكم والنعم منكم.